بتخبري كل اسرارك لجوزك؟ لا. ما طب واذا طلب منك التليفون بتعطيه؟ طبعا. بتعطيه التليفون؟ في تليفون تاني؟ لا. طب ما بتخبريه اسرارك بس بتعطيه التليفون؟ طبعا. ليه طيب؟ لانه في اشياء ما فيك تخبريه. ما في خبره يوم. انا بعرف الوحدة بتخبي عنه التليفون مش الاسرار. شو؟ صح؟ صح. بتخبري كل شيء لجوزك؟ كل شيء بحياتك بتخبريه؟ بتخبريه؟ ايه. بتعطيه التليفون؟ اكيد. كمان تليفون بتعطيه؟ اكيد، لانه هو شريك بحياتي بكل شيء. بكل شيء. عادي. ايه. ما بتخبي شيء عليه؟ لا. طيب ممكن هو اذا هو هالشيء طلب مثلا، هو بيعطيك هالشيء هيدا؟ بيعطيك اسراره؟ لا. ما بيعطيك اسراره؟ لا والله ما بيعطيني اسرار. وبيعطيك التليفون تاعوله؟ لا ما بيعطيني. كمان لا، بس انت بتعطيه. عادي. هالقد انت قلبك طيب، قولك خففوا شوي علينا، طيبة القلب عم تودي على الطلاق. لا ما في طلاق، ما في طلاق. شكرا.